الناس هذوكم اللي يعيطوا لهم انفلونسر فيهم برشا ماهمش قاريين ماهمش مثقفين، عندهم عقد باش الايجو نتاعهم يتعبى. يجي نوريك انا شنو شريت، وفما عباد تنبهر ما لازمهمش ينبهروا على خاطر فما حتى شيء يجيبوا بلاش. كيف تبدا عمرك اراو 25 سنه وانت هذا ساك يعني ارميس، مش صعيب ياسر باش نعرفوا احنا منين جاي الساك هذاك. الشيء هذايا مخطر وصار راهو صار بالحق في الدنيا. وصلوا عباد عاديين صغيرات يمشيو ان سو بروستيتو باش تلم حق الايفون وباش في ستورياتها توري روحها. انا نحبها سعاده ونحب البوزيتيف فايبس ونحب كل شيء، اما نخلقهم بقهوه، نخلقهم نسمعوا فيهم كاثوم، نخلقهم وانا نسقي في نواري. أنا فاتن فايزة امرأة تونسية تكتب في الكتب بالدارجة. ما نعتبرش روحي انفلونسوز، يمكن شوية أما تظلي كبيرة برشا كلمة انفلونسوز. حتى كلمة صناعة المحتوى ما راهيش حاجة يعني واو. ريتهم المحتويات اللي موجودين على وسائل التواصل الاجتماعي الكل لو كان يتنحاو يعني بين عشية وضحاها ما فما حتى حد باش ينقص في ذكاه، ما فما حتى إضافة للإنسان محتوى وسائل التواصل الاجتماعي. على هذيك انا كلمه صانع محتوى ضحكني شويه. العبد يتنفع كيف يقرا كتاب، كيف يتفرج في كونسير، كيف يمشي في الطبيعه، كيف يتعلم من تجاربه هو. الرسالة الوحيدة متاعي سور انستغرام نوريهم كيفاش ينجموا يكونوا سعداء بحياة بسيطة، اني ما نفيش عليهم على خاطرني نحبهم. بالعكس ذوكم جماعتي وحبايبي، نحبهم يكونوا انسان مستقلات ماديا، نحبهم يتعلموا التطيب التونسي يلزمني على قواعده. اما زاد حتى انا لو كان نتنحى من الانستغرام ما مش ينقص لهم حتى شيء في حياتهم. لفت اني انا في الانستغرام نصور في حياة عادية بلاش فلتر وبلاش تروشيك، يعني كيف ما هي الحياة نجي نحطها. وحتى الكاليتي يعني متاع التصويره ما تحسهاش حاجة واو، على خاطر حتى تليفوني قدام لي 3 سنين من اللي شريته. العباد تحبني اكثر كأني دار المام، كأني دار الوالدين اللي فيها معون قديم واللي فيها طنجرة نورمال. ستوري تيلينغ فهم فيها راهو اون رومانس مي جو في لا بروموسيون دو فري. باش نجي نحط وانا نفطر في اصحنا نورمال نجي نصور في الانستغرام السيرفيس نتاعي ونقول لي انا فطرت غاديكا؟ لا، اللي نستعمله نحطه كيف ما هو. سويي ما تاثروش. اليوم راهو العباد ولات تستعرض في الطاقه الشرائيه نتاعها باش تعمل لك احساس بالاحباط، باش تحسك اللي انت حياتك خايبه. انا سي لو كونترير، لا، يجيو للحياه الحقيقيه. راهي هكا ما تحشمش بطنجرتك. انا علاش يا اخي نبارطاجي في فطوري ديما في وسط طنجره عاديه؟ ها فطوري مرمز قناويه حاجات عاديين. انا حتى كان يعطيوني مليار ما نوليش ناكل الكافيار ديرون باش نقعد نحب الكفتاش. هذيك بالنسبه لي انا هي رساله متاع امل لاي امراه. نحب نقولها راك في اي عمر تنجم تحب وتتحب وما تعرفش عليها. راهي تنجم ليستواغ دامور اللي باش تجيك بعد ضربات الدنيا بعد ما كبرت ونضجت وكل شيء، هي اللي باش تعيش فيها اكبر باسيون في حياتك. يعني هذاك هو الميساج واصل بالكدا من حبايبي الكوميونيتي نتاعي اللي قالوا اللي رجع لهم الامل في الحب غراس ا موا. صعبت اكثر من قبل افيك لي ريزو سوسيو افيك زاد لي مامون اللي ولاو يخدموا. انا في وقتي انا اكثر الامهات قاعدين في الدار دورهم انه يتلهاو بدارهم واولادهم ويطيبوا فطورهم وكل اليوم. سو ني بلو بوسيبل. الناس استقلت ماديا وعندهم الحق باش يكون عندهم الاستقلاليه الماديه نتاعها، سوف كو لا ميسيون صعبت. انا ولادي عندهم الحريه اما ما عندهمش زاد راهو حريه هذيا. الطفل الملك كيف ما اليوم جيبوا تقعد قريب باش تحطوا تعبدوا. لا لا، انا ولادي زاد جو سوي تري اوتوريتير معاهم، مخليت لهم مساحه كبيره نتاع حريه. اما زاد جو سوي اوتوريتير وكل حاجه انا نقدر انها غلطه نقولها لهم. التليفونات تتنحى
زادا معناها 8 متاع الليل التليفونات عندي انا، نخاف زاد على عينيهم، نخاف على مخاخهم، نخاف على لي نورون نتاعهم، خاف يتبعوا، خاطر انا ما نحبش نكونترولي، ما نحبش نشوف وراهم فاش قاعدين يعملوا، نحترم خصوصياتهم خاطر انا انسانه ما تحبش تعرف. فما عباد عندهم حب الاطلاع، نحاول نوجه نعطي اللي بيه الفايده، لي فالور ياخذوها من الدار، ما نقطعوش ونريشوش. يعني في الدار عمرهم ما سمعوني انا الجاره الفلانيه هذيك درش بها والا الاخرى، تايهين في رواحنا، نطيبوا في ماكلتنا، يقراو في قرايتهم، نعمل لهم في الملاوي بزيت الزيتون ولا عسل، نسمعوا في الموسيقى فوالا. اما حاجات مثال انا تمنيت انها ساندرا تعمل دونس كلاسيك، مشيت لوجت لها اكبر ايكول نتاع دونس كلاسيك في الفيلا اللي انا نسكن فيها، كيف ما حبتش ما جيتش قلت لها كيف ما يعملوا برشا دي بارون، لا هذيك حلمتي انا لازمك انت تحققها. لا مشيت خرجتها من الدونس كلاسيك، انا عندي حياتي ما نجمش نعمل فيها دونس كلاسيك، فمش علاش يعني عملت اما قصيت خاطر المعلمه نتاعنا مشات، فمش علاش بنتي تلبس حلمتي ونلزم عليها انها تعمل الحاجه اللي هي ما تحبهاش.